السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه اللي غادي نقوموا فيها بالتصحيح ديال واحد التمرين شامل في دراسه الدوال اللوغاريتميه وكذلك المتتاليات. هذا التمرين هذا واللي هو نموذج ديال امتحان وطني كيتضمن 4 ديال الاجزاء. الجزء الاول فيه هو هذا، عطاونا لا فونكسيون اش دو اكس معرفه في هذا الشكل بطبيعه الحال في المجال صفر تاع بلس لانفيني. والسؤال الاول كان هو نبينوا باللي اش بريم هي ln دو اكس، يعني نحسبوا المشتقه ديال الداله. دونك حاولوا توقفوا نتوما لا فيديو، حاولوا تجاوبوا على هاد لابارتي، عاد من بعد كملوا معايا التصحيح. اذا نجاوب على السؤال الاول، قالوا لي بين باللي اش بريم كتساوي ln دو اكس. تو دو سويت ديريكتومون نكتب اولا قبل ما نحسبوا الاشتقاق ديال اي داله لابد نشيروا لانها قابله للاشتقاق. الو غادي نقولوا اون اش اي dérivable sur l'intervalle صفر تال بلس لانفيني. بالعربيه اش قابله للاشتقاق على المجال صفر تال بلس لانفيني، ديما كنقولوها في الاول. عاد من بعد نمشيو نحسبوا لا ديريفي ديالنا. الوغ لكل اكس من المجال صفر تال بلس لانفيني شكون هي اش بريم دو اكس؟ توت سامبلومون هي البريم ديال الصيغه ديالتها، يعني اكس ln اكس ناقص اكس زائد واحد كلها بريم، اللي هي شنو؟ بطبيعه الحال اكس ln اكس حيت بيناتهم الضرب وبغينا نديرو الديريفي الاشتقاق، فراه كنخدموا بالقاعده ديال يو فوا في، يعني هي اكس بريم مضروبه في ln دو اكس زائد ln دو اكس نديرو ليها البريم مضروبه في اكس ناقص البريم ديال الاكس هو واحد، والبريم ديال هاد واحد خلاص زائد هو صفر كيمشي في حالته، اللي كتساوي دونك اكس بريم هي واحد في الالان هو ln اكس زائد ln اكس بريم هي واحد على اكس مضروبه في هاد الاكس هذا، اللي كتساوي شنو؟ بيان سور عاد ناقص هاد واحد هذا ما نساوش، اللي كتساوي شنو؟ الوغ واحد على اكس في اكس غيمشي اكس مع اكس كتبقى واحد، وواحد ناقص واحد صفر مشات، دونك شنو كيبقى في الاخر؟ كتبقى غير ln اكس. وهذا كان هو الجواب على السؤال الاول اللي طلبوا منا فيه نحسبوا المشتقه ديال هاد الداله اش ولقاوها هي ln اكس. السؤال الثاني قالوا لنا دغيسي لو طابلو دو فارياسيون ديال الداله اش، نحطوا جدول التغيرات ديالها. الوغ بالنسبه لجدول التغيرات قبل ما نحطوا ضروري نذكر بالمشتقه اللي لقيت، لان هي اللي غنعتمدوا على لو سيني ديالها باش نبنيو طابلو دو فارياسيون. دونك غادي ندير هنايا بي لا كيسيون بي، اون لدينا اش بريم دو اكس هي شنو لقينا في اش بريم؟ لقينا هي ln دو اكس. مزيان، دونك الا بغينا ندرسوا لو سيني ديالها ندرسوا لو سيني ديال ln، ولو سين ديال ln اكس راه معروف ديجا درناه في الدرس. الوغ ديريكتومون جدول التغيرات اكس مجموعه تعريف صفر تال بلس لانفيني، هنا كتكون عندي اش بريم دو اكس اللي هي ln دو اكس، وهنايا كتكون عندي اش يعني التغيرات ديال الداله. مزيان، بيان سور الداله والمشتقه ديالها ما معرفينش في الصفر، الصفر ما داخلش في مجموعه التعريف. الاش اللي هي الاش بريم اللي هي الالان فاش كتنعدم؟ الين ديال اش كيعطي صفر، الين واحد، دونك اكس الا كان كيسوى واحد المشتقه غادي تسوى ليا صفر. وهذا هو اصلا جدول الاشارات ln اكس معروف كقاعده، من واحد للفوق كيكون موجب ومن واحد لتحت كيكون سالب، هذه اشاره ديال ln معروفه كقاعده درناها في الدرس. الوغ التغيرات ديال الداله ملي كتكون المشتقه سالبه الداله كتكون عندي تناقصيه، وملي كتكون موجبه بيان سور غادي تكون كرواسونت. فوالا دونك هنايا نورمالمون ما عطاوناش الاسئله ديال لي ليميت اللي نكتبوا هنايا، داكوغ، دونك ما كاينلاش نحطوهم، كنا نطلبوهم منا كنا غادي نديروهم، مي بيان سور نقدروا نستعنوا بالصوره ديال اش واحد، وهي السؤال اللي جاي من بعد السؤال جوج. شوفوا معايا بيان سور هنايا شنو كنديروا اش ديال هذا العدد اللي عندي هنا، كنمشيو نعوضوه في الداله اش ماشي في المشتقه، لا كنعوضوه في الداله، ديما كتعويض في الداله. مزيان، الوغ السؤال جوج قالوا لنا كالكولي اش دو 1 et on déduire que h de x كبر من صفر في المجال. طلبوا منا نحسبوا h دو واحد يعني الصوره ديال واحد بالداله h، ونستنتجوا ان h دو x كبر من صفر يعني موجبه في المجال صفر تاع بلس لانفيني. وهذا السؤال هذا مهم بزاف، علاش؟ هو اللي غادي يكون لا ليزون، هو اللي غيكون داك الرابط ما بين هاد لا بارتي و لي بارتي اللي جايين من بعد. الوغ اول حاجه نحسبوا h دو واحد، دونك ثانيا h ديال واحد غتمشي لا فونكسيون اش وتعوضها بواحد، يعني تعطينا واحد في ln واحد
ناقص واحد زائد واحد، اللي هي ملي غنحسبوا هادشي غادي نلقاوها هي صفر. يعني هنا شنو غادي ندير صفر، لان اش د واحد هي صفر. مزيان. دابا قالوا لنا هنايا نستنتجوا الاشاره، نستنتجوا ان اش دو اكس كبر من صفر. بيان سور بالنسبه لهذا السؤال كاينين جوج طرق باش كيتخدم. الطريقه الاولى واللي كتخدم ديما هي ديال تقسيم المجالات. كنشوف من مجموعه التعريف شنو هما المجالات اللي نقدر نخرج منها. بطبيعه الحال صفر تال بلس لانفيني فيها جوج المجالات نقدر نخرجهم، بيان سور نقدر نخرج بزاف، ولكن على حسب هذه الحاله عندي جوج باينين، صفر واحد وواحد بلس لانفيني، وكندرس الداله اش في كل واحد فيهم. هذه الطريقه هذه ديجا خدمتها معكم، تقدروا تلقاو التصحيح ديال واحد من التمارين الفايته اللي خدمنا فيه دائما داله لوغاريتميه وخدمنا بهذه الطريقه. دابا غنخدم معكم واحد الطريقه واحده اخرى اللي هي سريعه ودغيا كنخدموا بها، هي الطريقه ديال القيمه الدنيا ولا القيمه القصوى، لا فالور مينيمال ولا لا فالور ماكسيمال. الوغ هنايا انطلاقا من جدول التغيرات، علاش؟ لان اصلا في السؤال قالوا لنا اون ديدويغ استنتج، وديما فاش كيقول لك استنتج كتعرف بلي غتخدم بالسؤال او الاسئله اللي قبل. الوغ هنا انطلاقا من جدول التغيرات كيبان لنا باللي الداله عندها قيمه واش دنويه ولا قصويه. بيان سور دنويه، اون فالور اللي هي مينيمال كتهبط ليها وكتعاود تطلع. داكور. الوغ غادي نقولوا d'après le tableau de variation انطلاقا من جدول التغيرات لدينا، بالنسبه للناس العربيه انا كنقول شنو غيكتبوا، انطلاقا من جدول التغيرات لدينا شنو؟ لدينا h ماشي f باردون، h admet sur 0 tel plus l'infini كتادمي كوا اون فالور مينيمال ولا ماكسيمال. هي راه كتهبط ليها، يعني شنو اون فالور مينيمال؟ اون فالور مينيمال فينا بلاصه مينيمال فين كتادميها؟ في واحد، حيت في هذا المجال فينا بلاصه كتوصل للمينيموم هنا في صفر تال بلس كتوصل ليه في واحد. اون فالور مينيمال اون 1. دونك دابا شنو كنديروا؟ التعريف ديال لا فالور مينيمال اللي كنتو درتو في الاولى بكالوريا، طالما هي عندها فالور مينيمال في واحد في الانترفال 0 تال بلس لانفيني، يعني لكل اكس من المجال 0 تال بلس لانفيني هذيك اش لا فونكسيون اش دو اكس كي غادي تكون قدام اش ديال واحد غادي تكون كبر منها، لان هذه قاعده فاش كتكون عندي فالور مينيمال اون ا يعني لا فونكسيون راها كبر من اش دو ا. الا كانت فالور ماكسيمال اون ا ولا اون بي يعني لا فونكسيون غادي تكون صغر من اش دو بي. هادو قواعد ديجا درتوهم. الوغ طالما هي عندها فالور مينيمال في واحد يعني اش دو اكس غادي تكون كبر من اش ديال واحد، سيتادير لكل بور توت اكس من الانترفال 0 تال بلس لانفيني راه اش دو اكس غادي تكون شحال هي اش دو واحد؟ ديجا حسبناها هي 0، راها تكون كبر من صفر. وهذا هو الجواب اللي كنا باغيين نوصلوا ليه. وهكا كنكونوا جاوبنا على الاسئله ديال لابارتي الاولى. نتمنى يكونوا واضحين. بطبيعه الحال هذه طريقه، كاينه طريقه واحده اخرى ديال تقسيم المجال. كنشوفوا في هذا المجال اكس راه صغر من واحد، وبما ان الداله تناقصيه غندخلوا الداله اش في الطرفين وغيتقلب الرمز الى اخره. هذه الطريقه الاولى راه ديجا شفناها، وهذه الطريقه من الاحسن حتى هي تكونوا عارفينها لان كتقتصد لنا شويه ديال الوقت. دونك هذه لابارتي الاولى. ندوزو ديريكتومون لابارتي الثانيه. الوغ في لابارتي الثانيه عطاونا لا فونكسيون جي دو اكس ديفيني بهذا الشكل، اكس الين او كاري اكس زائد جوج اكس الين اكس زائد واحد. بيان سور حتى هي معرفه في المجال صفر تال بلس لانفيني. الاسئله اللي كانوا هما هادو. السؤال الاول فيريفيي كو تحقق ان جي دو اكس كتساوي هذا الشيء هذا. والسؤال الثاني كان هو استنتاج الاشاره اون ديدوير لو سيني ديال جي دو اكس في المجال صفر تال بلس لانفيني. كيف العاده تقدروا توقفوا لا فيديو الا كنتو يلا غتخدموا هذا التمرين، حاولوا معاه عاد من بعد كملوا معايا التصحيح. سينون ندوز ديريكتومون للسؤال الاول اللي بغينا نتحققوا باللي جي دو اكس كتساوي هذا التعبير. فاش كيقول لي فيريفيي كو تحقق ان، كيعطيني الاختيار يا اما ننطلق من الجي ونلقى هذا الطرف كامل، او لا ننطلق من هذا الطرف كامل باش نلقى الجي بحال بحال. اما الا قال لي بين ان مونطري كو، ديك الساعات بزز مني غادي ننطلق من الجي باش نلقى هذا الشيء هذا. الوغ حنا هنايا باش نسربيو دغيا نجاوبو دغيا، حيت حنا احرار نختاروا اللي بغينا، نختاروا هذه ننشروها باش نوصلوا لهذه غادي تكون اسهل. الوغ شوفوا معايا غادي نكتب هنايا. اولا لدينا
اش دو اكس زائد اكس عامل الان اكس زائد 1 على 2 أس 2 زائد 3 على 4. هذه كامله اش كتسوى؟ خلي اش دو اكس بلاصتها حتى نشروا هذا الشيء هذا. اش دو اكس زائد اكس عامل، نشروا المتطابقه الهامه ا زائد بي الكل اس 2 هي شنو؟ هي ا اس 2 يعني الان اس 2 دو اكس. وردوا البال راه الان اس 2 على برا ماشي هي الان اس 2 على الداخل، كاين فرق. هذه اللي هنايا كتبقى، هذه اللي لداخل تقدر تخرج على برا تولي هنايا. الوغ ا اس 2 زائد 2 في ا في بي يعني 2 في الالان في 1 على 2. 2 غتمشي مع 2 غيبقى غير الالان، داكوغ. غير درنا 2 في ا في بي زائد بي أس 2 يعني زائد 1 على 2 أس 2. 1 على 2 إلا درتي لها كلها أس 2، 1 أس 2 هو 1 و 2 أس 2 هي 4 زائد 3 على 4 اللي بقات في الاخر، داكوغ. مزيان، كتساوي اش دو اكس زائد اكس عامل الان أس 2 دو اكس زائد الان اكس. وشحال هي 1 على 4 زائد 3 على 4؟ هي 4 على 4 اللي هي 1. 4 على 4 هي 1. ابخي نشرو هاد اكس هذا، دونك كتساوي اش دو اكس زائد اكس في الالان يعني اكس الان او كاري اكس. اكس هي اكس الان اكس و اكس في 1 يعني زائد اكس. عاد من بعد دابا جا الدور باش نعوضوا هذيك اش دو اكس بلا فالور ديالها. اش دو اكس هي الداله اللي تحطات لنا في الجزء الاول واللي هي شنو؟ اللي هي اكس الان اكس ناقص اكس زائد 1. هذه هي الداله اش دو اكس. عاد نزيدوا عليها هذا الشيء اللي بقى هنا يعني زائد اكس الان اس 2 اكس زائد اكس الان اكس زائد اكس في الاخر اللي كتساوي. هنا شوفوا اول حاجه غتختزل ليا ناقص اكس مع زائد اكس. هاد اكس الان اس 2 غتبقى بوحدها، ما كاينش شي الان اس 2 وحده اخرى. ها هي حسبناها. اكس الان اكس زيد عليه ان اوتر اكس الان اكس هي زائد 2 اكس الان اكس. وكيبقى هاد واحد بوحدو في الاخر زائد 1 اللي كتساوي شكون هي هذه؟ راه اكزاكتومون هي هذه اللي عندي هنا، يعني هي جي دو اكس. ايوا حنا فيريفينا باللي فعلا هذه راه كتساوي جي دو اكس، يعني جي دو اكس كتساوي هذه. هذا السؤال الاول، نتمنى يكون واضح. سينو ندوزو للسؤال الثاني. هذا السؤال الثاني شنو قالوا لنا؟ اون ديدوير لو سين ديال جي دو اكس، نستنتجوا الاشاره ديال جي دو اكس. وكيف العاده فين ما يقول لك استنتج كتعرف بلي غتخدم بالسؤال اللي قبل. الوغ السؤال اللي قبل هو هذا، لقينا فيه جي دو اكس كتسوى هذا التعبير. دونك الاشاره جي دو اكس هي الاشاره هذا الشيء كامل. هذا الشيء كامل حنا غنجزئوه كل حاجه نشوفوا اشارتها كي دايره. الوغ شوفوا معايا، غادي ندير اولا دونك بليتو لا كيستيون جوج. غادي ندير اول حاجه لدينا لكل اكس كتنتمي للمجال صفر تال بلس لانفيني. اش لقينا على اش دو اكس؟ تفكروا معايا في الاول شنو لقينا اش دو اكس كي لقيناها دايره؟ لقيناها اكبر من صفر. هذا راه الجزء الاول، السؤال الاخر فيه راه لقينا اش دو اكس كبر من صفر. واضح؟ سموها واحد. دابا ها حنا عرفنا، دابا كنجزئوا فيها شويه بشويه. ها حنا عرفنا باللي هذه راها بوزيتيف موجبه. زيد شنو بقى مازال؟ بقى هذا اكس وبقى هذا الشيء اللي داخل. هاد الاكس هذا فين كينتمي؟ كينتمي لصفر تال بلس لانفيني، يعني كيفاش دايره اشارته؟ موجبه. كتبها حتى هي هنا، لكل اكس من المجال صفر تال بلس لانفيني هذاك الاكس راه اكبر قطعا من صفر. حتى صفر ما يقدرش يسوى حيت المجال مفتوح، سميها جوج. ها حنا عرفنا دابا هذا الجزء هذا حتى هو هذا الاكس راه موجب. زيد شنو بقى دابا؟ بقى هادشي كامل اللي عندي هنايا كيفاش غيكون داير. الوغ كي غادي نديرو ليها غادي نستنتجوها حتى هي. الوغ حنا اصلا كنعرفوا باللي اي حاجه اس 2 راه كتكون اكبر او تساوي صفر. اي حاجه اس 2 راه ما يمكنش تكون سالبه في اغ بطبيعه الحال، كبر او تساوي صفر. زدتي ليها عدد كتولي موجبه قطعا. الوغ نكتبوها حتى هي هنا، لكل اكس كتنتمي لصفر تال بلس لانفيني راه الان اكس زائد 1 على 2 أس 2 زائد 3 على 4. كيفاش غادي تكون هذه؟ غادي تكون موجبه قطعا، حتى صفر ما تقدرش تسواه. علاش؟ لان هذه موجبه وزدتي عليها عدد، شي حاجه موجبه زدنا عليها عدد راه كتكون موجبه قطعا، يعني اكبر قطعا من صفر. وهذه نسموها 3. ها حنا دابا عرفنا باللي هذه حتى هي موجبه، هذه
بوزيتيف. الوغ موجب يعني هادشي كامل راه موجب، دونك غادي نكتبو من 1 و 2 و 3 de 1 2 et 3. On a quoi? لكل pour toute x appartient à quoi? Appartient à 0 plus l'infini. لكل x كينتمي للمجال 0 plus l'infini، هذه كامله اللي هي شنو؟ اللي هي جي دو x. هاد جي دو x كامله كيفاش غادي تكون الاشاره ديالتها؟ هذه اكبر او تساوي صفر، هذه اكبر قطعا وهذه اكبر قطعا، يعني جي دو اكس كلها راها اكبر قطعا من صفر، ديما هي موجبه قطعا. وهذا الجواب على هذا السؤال هذا. نتمنى الطريقه ديالو تكون واضحه، هو مجرد استنتاجات، غير كنستنتج هذه كي دايره هذه كي دايره هذه كي دايره، وكتهمنا كذلك لابارتي الاولى اللي ساعدتنا باش نعرفوا الاشاره ديال اش. دونك نتمنى هذا الشيء يكون واضح، وندوز مباشره الجزء 3. إذا في هذا الجزء 3 واللي هو الجزء الرئيسي لا بارتي برينسيبال في هذه ليتود فونكسيون، عطاونا الداله اف اللي معرفه باكس الين اس تناند اكس زائد اكس الين اكس زائد واحد، بطبيعه الحال حتى هي عاوتاني معرفه في المجال صفر تل بلس لانفيني. السؤال الاول كان هو كالكولي ليميت عند بلس لانفيني ديال اف. الوغ سؤال مباشر نجاوبوا عليه ديريكتومون. الوغ اول حاجه ليميت، دونك ليميت عند بلس لانفيني ديال اف دو اكس هي لا ليميت عند بلس لانفيني ديال الصيغه ديالتها اللي هي اكس لين اس تنان اكس زائد اكس لين اكس زائد واحد. التعويض المباشر اللي درنا شنو غيعطينا؟ دونك بلس لانفيني الين بلس لانفيني هو بلس لانفيني، و بلس لانفيني مضروبه في بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني، زائد عاوتاني بلس لانفيني في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، بلس لانفيني زيد عليه بلس لانفيني زيد عليه واحد راه هي بلس لانفيني. خاصنا غير نديرو البرهنه ولا لا جوستيفيكاسيون، غادي نقولوا لان ليميت عند بلس لانفيني ديال الين اكس، القاعده باش خدمنا هي بلس لانفيني بكل بساطه. السؤال بي، السؤال الثاني قالوا لنا نحسبوا الليميت عند بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس، ثم نعطيو اون انتربريتاسيون جيومتريك بيان سور، تأويل هندسي. الوغ ليميت عند بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس هي الليميت عند بلس لانفيني، الصيغه ديال اف دو اكس هي هذه اكس لين اس تنان اكس زائد اكس لين اكس زائد واحد، كلها مقسومه على اكس اللي كتسوى لا ليميت عند بلس لانفيني. شنو غنديرو؟ ديما فاش كنقسم على اكس قسم عليهم المقام، يعني شنو غتولي؟ غتولي هي اكس الين اس تنان اكس على اكس زائد اكس الين اكس على اكس زائد واحد على اكس اللي هي لا ليميت عند بلس لانفيني ديال، بيان سور هنا كاين اختزال غتبقى غا الين اس اثنان زائد حتى هنا كاين اختزال غتبقى الين اكس زائد غتبقى هنا غير واحد على اكس اللي هي شحال الا جينا نديرو التعويض. دونك غادي تعطينا من الاحسن نهبط لتحت باش ما يبقاش ليا فينا نكتب. دونك لا ليميت عند بلس لانفيني ديال الين او كاري اكس زائد الين اكس زائد واحد على اكس. التعويض دابا شنو غادي يعطينا؟ هذه الين بلس لانفيني هي بلس لانفيني، زيد عليه بلس لانفيني هو بلس لانفيني عاوتاني، وواحد على بلس لانفيني ديما عدد على لانفيني هي صفر، دونك بلس لانفيني زائد بلس لانفيني زائد صفر هي بلس لانفيني. دونك باردون هذه بوحدها لي صفر، دونك النتيجه هي بلس لانفيني. الوغ التأويل الهندسي اللي نعطيو، حيت قالوا لنا ملي تحسبوا هاد اللي ما تعطيو تأويل هندسي، وهنا ضروري خصكم تكونوا ضابطين التأويلات الهندسيه ديال الفروع اللانهائيه. فاش كنحسبوا الليميت عند بلس لانفيني ولا عند لانفيني بصفه عامه ديال اف دو اكس على اكس وكتعطينا لانفيني، شنو كنقولوا؟ كنقولوا عندنا واحد الفرع شلجمي باتجاه محور الاراتيب يعني الفوق، داكور، او لا الاراتيب يعني الجهه الاخرى اللي لتحت على حسب شنو لقينا حنايا. دونك اون برونش بارابوليك اللي كاينه عندنا في هذه الحاله غادي نقولوا اون لدينا ليميت عند بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس كتسوى بلس لانفيني. دونك C de f admet quoi? Admet une branche parabolique. Une branche parabolique. Fina blasa vers, ou la diriger vers, ou la deux directions, vers l'axe des ordonnées.
vers l'axe désordonné. الا كان مثلا اف دو اكس على اكس عطاتنا صفر، ديك الساعات فين كنقولوا لاكس دي زابسيس هذا ديزوردوني او فوازيناج د البلاصه فين حسبنا الليميت، او فوازيناج دو بلس لانفيني. داكوغ، بالعربيه غادي نقولوا اذا سي دو اف يقبل واحد الفرع شلجمي، يقبل الفرع شلجمي اتجاهه محور الاراتيب بجوار بلس لانفيني. دونك هذا كان الجواب على السؤال الاول او بي. ندوزو دابا ديريكتومون للسؤال جوج. الوغ في هذا السؤال هذا قالوا لنا نبينوا باللي لكل اكس من المجال صفر حتى لبلس لانفيني، نبينوا باللي اكس الين اكس اس 2، هاد اس 2 غير على الالن، نبين باللي هذه كتسوى 4 في الجذر ديال الين اكس، في جذر اكس الين جذر اكس كلها اس 2، حيت قالوا لي بين مونطري كو ضروري خصني ننطلق من هنا باش نوصل هنا. الوغ شوفوا معايا شنو غادي نديروا. غادي نكتبوا لدينا اون بور توت اكس من 0 حتى لبلس لانفيني اشنو عندي. غنطلقوا قلنا من هذه اكس الين اكس اس 2 كتساوي، اول حاجه نديروها انا تما عندي الجواب فيه جذر اكس وهما عاطيني اكس، دونك اكس خاص يولي جذر اكس. اشنو غادي ندير؟ حتى حنا هاد الاكس غنديروا له الجذر، ولكن الا درنا له الجذر ويبقى محتفظ بنفس القيمه شنو خصنا نديروا له؟ نديروا له اس 2. هاد الاكس هو هذا، داكوغ، غير درت له الجذر اس 2 بحال ما درت والو. هذا لا ميم شوز حتى هو، داك اللي وسط الالين حتى هو غنديروا له الجذر وغنديروا له اس 2، كلشي اس 2 كتساوي. الوغ شوف معايا هنا جذر اكس اس 2. اش كيطرى الاس 2 اللي وسط الالين؟ كينزل، دونك غتولي هي جوج الين جذر اكس كلشي اس 2 اللي هي شنو؟ اشنو كيطرى عاوتاني هنايا؟ هذا عنده اس 2 وهذا عنده اس 2 كيتجمعوا في اس 2 واحد، اولا نقدروا نديروا واحد القضيه نفرق عليهم اس 2، هي جذر اكس اس 2 مضروبه في جوج، هاد اس 2 نفرقوها عليهم اس 2 مضروبه في الالين ديال جذر اكس كلها اس 2. مزيان، اللي كتساوي شنو؟ شحال هي جوج اس 2؟ هي 4، داكوغ، 4 مضروبه في اش؟ في جذر اكس اس 2 في الالين ديال جذر اكس كلها اس 2. ايوا دابا شوف شنو غادي نديرو. هاد 4 ما بغيتهاش تكون لداخل، بغيتها تكون خارجه حيت هما بغاو الريزولتا تكون في خارجه. الوغ ديريكتومون غادي نخلي 4 بوحدها مضروبه، هذه عندها اس 2 وهذه عندها اس 2 غتجمع في اس 2 واحد، يعني جذر اكس في الالين ديال جذر اكس كلها اس 2. داكوغ، دونك هذا هو الجواب اللي بغاونا نوصلوا ليه، وفعلا ها حنا وصلنا ليه. نتمنى يكون واضح. السؤال جوج بي شنو طلبوا منا؟ قالوا لنا فيه كالكولي فوالا لا تتم، مازال ما ساليناش هذا السؤال جوج باقي فيه واحد لابارتي. قال لك اي اون ديدويغ، واستنتج ان الليميت عند 0 بلس ديال اكس لين اكس اس 2 كتسوى صفر. الوغ استنتج يعني تخدم شي حاجه قبل. شنو هي الحاجه اللي قبل؟ هي هذه اللي بينا حنا. الوغ شوف شنو غادي ندير. غادي نجي هنايا غادي ندير ليميت عند صفر بلس ديال اكس لين اكس اس 2 كتسوى الليميت عند صفر بلس ديال اش. في عوض ما نكتب هادي شنو غندير بلاصتها؟ ندير بلاصتها داكشي اللي لقيت، دونك غنخدم السؤال اللي قبل. 4 جذر اكس الين جذر اكس كلها اس 2. ايوا هنا شوف شنو غادي نديرو. غنديرو بحال الشكل ديال تغيير المتغير، شونجمون دو فاريابل. في عوض ما غادي نديرو جذر، حيت هاد جذر اكس هي اللي كاينه هنا، سموها شي حرف، سموها مثلا تي. الوغ شنو غادي تولي كتساوي هادي؟ غادي نقولوا كتساوي لا ليميت عند صفر بلس، علاش؟ حيت جذر اكس اكس طون فير زيرو شحال غيسوى جذر اكس؟ غيسوى زيرو نيت. الوغ غيبقى ديما لا ليميت عند زيرو ديال 4. قلنا في عوض جذر اكس نديرو شي حرف، نديرو مثلا تي مضروبه في الين تي عاوتاني، حيت كاين هنا غير جذر اكس، دونك تي الين تي كلها اس 2. بيان سور هنا غادي نكتبو تي كتساوي جذر اكس غير باش نبينو زعما شنو درنا. ايوا دابا هادي شحال كتسوى؟ تي الين تي عند صفر هي راه قاعده، راه غير حرف اللي تبدل. الا القاعده فيها اكس الين اكس راه اكس و ايكغيك و زد و تي راه غير حروف. الوغ تي الين تي بحال قلتي اكس الين اكس. شحال هي اكس الين اكس اولا تي الين تي عند صفر؟ قاعده هي صفر. صفر اس 2 هي صفر، وصفر مضروب في 4 راه غتساوي صفر بيان سور، دونك ايكال كتسوى صفر. ها هي الليميت لقيناها. بيان سور كيخصها جوستيفيكاسيون، كار ليميت
عند صفر بلس ديال تي الين تي اولا اكس الين اكس راه كتساوي صفر. ضروري نديرو جوستيفيكاسيون اشاك ليميت حسبناها. دونك هكا غنكونوا جاوبنا على لا كيستيون جوج ا. ندوز ديريكتومون لا بارتي بي. دونك في لا كيستيون جوج بي قالوا لينا نحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس عند صفر بلس ونعطيو انتربريتاسيون جيومتريك، يعني نعطيو تأويل هندسي. الوغ ليميت عند 0 بلس ديال اف هي لا ليميت عند 0 بلس ديال شكون هي اف؟ هي هذه اللي عندي هنا، يعني ديال اكس ln اكس أس 2 زائد اكس ln اكس زائد 1. الوغ شحال كيساوي هذا الشيء هذا؟ نحسبوه. دونك هاد اكس ln اكس أس 2 واش ديجا حسبنا لا ليميت ديالها؟ وي، عند صفر راه ديجا لقيناها في السؤال اللي قبل، لقينا هذه كتسوى صفر، دونك هذه راه بيناها كتسوى صفر. اما بالنسبه لاكس ln اكس بوحدها شحال كتسوى الليميت ديالتها؟ غادي تكون كتسوى صفر حتى هي، لان هي قاعده. داكور، هاد الليميت هذه راه قاعده، اكس ln اكس عند صفر راه هي صفر. شنو كيبقى لنا اذا؟ كتبقى ليا باردون هنايا راه ماشي اكس ln اكس اللي كاين غير ln اكس باردون. دونك هنا كاين غير ln اكس، سيتادير فاش غنجيو نعوضوا شحال كيسوى ln اكس عند صفر بلس كيسوى موان لانفيني، وواحد خلاص راه هو واحد. دونك هذه صفر، هذه موان لانفيني، وهذه واحد. النتيجه شحال غادي تكون؟ صفر موان لانفيني زيد عليه واحد هو موان لانفيني. دونك النتيجه كتسوى موان لانفيني. وخصنا نقولوا علاش، كار لان ليميت عند صفر بلس ديال هاد الاولى اكس ln أس 2 اكس ديجا بيناها لقيناها كتسوى صفر، زيد والليميت عند صفر بلس ديال هاد الثانيه راه كتسوى بلس لانفيني. ضروري الله يرضي عليكم هاد البراهين تبقاو تحطوهم، داكور، لان هادي وهادي. الو دابا هنا قالوا لنا وعطيو تاويل هندسي. شنو التاويل اللي غادي نعطيو؟ فاش كنحسبوا ديما لا ليميت عند عدد وكتعطينا لانفيني راه كاين عندها تاويل هندسي. كنقولوا باللي سي دو اف يقبل مقارب اللي هو عمودي، اسيمبتوت اللي هي فيرتيكال. ديما الليميت عند عدد كتعطي لانفيني، سي اون اسيمبتوت فيرتيكال. دونك اذا سي دو اف admet une asymptote مقارب، يقبل مقارب اللي هو عمودي فيرتيكال. فينا بلاصه كيقبل هذا المقارب؟ علي من صفر في البلاصه فين حسبنا، يعني ادغوات، حيت كاين اللي كيدير او فوازيناج دو زيرو. لا، او فوازيناج بجوار راه بصفه عامه يقدر يكون اليمين يقدر يكون اليسار. حنا هنا راه بالضبط في اليمين، دونك غنقولوا على يمين ادغوات دو زيرو. سون ايكواسيون المعادله ديالته شنو هي؟ لان المعادله مهمه عندنا. سون ايكواسيون هي شنو؟ هي y كتساوي باردون هي اكس حيت فيرتيكال، اكس كتساوي العدد اللي حسبنا فيه لا ليميت اللي هو صفر. وهكا كنكونوا سالينا التاويل الهندسي. بالنسبه للعربيه غادي نقولوا اذا سي دو اف يقبل مقارب عمودي على يمين صفر، معادلته اكس كتساوي صفر. دونك هذا كان الجواب بالنسبه للسؤال جوج بي. ندوز ديريكتومون للسؤال 3. دونك في السؤال 3 قالوا لنا نبينوا باللي اف بريم دو اكس هي جي دو اكس على اكس، يعني نحسبوا الاشتقاق الديريفي ديال الداله اف ونلقاوها هي جي دو اكس على اكس. دونك اول حاجه قبل ما نحسب الاشتقاق كيف العاده كنقول باللي الداله قابله للاشتقاق في المجال اللي عطاونا. اون اف اي ديريفابل سور 0 تل بلس لانفيني. داكوغ، ابسط الايمان هو تقول انها ديريفابل قابله للاشتقاق على المجال 0 تل بلس لانفيني. الوغ اف بريم دو اكس غتكون هي شنو؟ هي الديريفي ديال الصيغه ديالتها ديال اكس ln أس 2 اكس زائد ln اكس زائد 1 اللي كتسوى. الوغ بالنسبه لاكس ln أس 2 هذه غنخدموها ب اف في. علاش؟ حيت الضرب بيناتهم وبجوجهم فيهم اكس. فين ما يكون عندي جوج لي زيليمون فيهم اكس وبيناتهم الضرب اف في، ما نقولوش هي هذه بريم في هذه بريم. دونك هي اكس بريم في ln او كاري زائد ln او كاري دير ليها البريم مضروبه في الاكس زائد الديريفيت ln اكس راه معروفه هي 1 على اكس زائد الديريفي ديال واحد خلاص هي صفر، كتسوى الديريفيت اكس هي واحد في ln او كاري هي ln او كاري. داكوغ، و ln او كاري اكس زائد الديريفي ديال ln أس 2. دابا كي غنديروا ليها هذه كنتعاملوا معها على اساس داله أس عدد، يعني كنطبقوا القاعده ديال اي أس ان اللي هي هذه اي أس ان اللي درنا ليها البريم هي شنو؟ كننزل الاس ها هي ان
في ديك او كندير ليها البريم في نفس ديك او وكنقص من الاس ديالها واحد. دونك شنو غتولي هادي؟ غينزل الاس هو جوج مضروبه في ديك لا فونكسيون او، يعني ديك الان كنديروا ليها البريم مضروبه في نفس لا فونكسيون او وكنقصوا من الاس ديالها واحد. كان جوج الا نقصتي من واحد شحال غيولي؟ غيولي واحد. دونك واحد صافي شي حاجه اس واحد بلا ما تكتبها، عاد مضروبه في هاد اكس ما نساوهش زائد واحد على اكس اللي كتسوى الان اس 2 زائد شحال هي الان اكس بريم؟ هي واحد على اكس، هذه هي واحد على اكس. دونك جوج في واحد على اكس في الالان، يعني جوج الان اكس كلها على اكس عاد مضروبه في هاد اكس هذا اللي غيتختزل من بعد زائد واحد على اكس اللي هي الان اس 2 زائد غيمشي لينا اكس مع اكس يعني زائد جوج الان اكس زائد واحد على اكس. بيان سور هنا شنو خصنا نديرو حيت حنا بغيناها بحال هذا الشكل، يعني خصني نوحد المقام الموحد اش غيكون؟ بيان سور غيكون هو داك الاكس اللي في المقام هنا. دونك كتساوي اكس في الالان يعني اكس الان اس 2 اكس زائد اكس جوج الان يعني جوج اكس الان اكس زائد واحد كلشي على اكس. وهذه شكون هي؟ راه اكزاكتومون هذه اللي الفوق هي ديك الجي اللي كنا خدمنا بها في لابارتي الثانيه مقسومه على اكس، وهكا كنكون وصلنا فعلا لداك الشيء اللي بغاونا نوصلوا ليه. نتمنى الجواب يكون واضح وندوز للسؤال الموالي. Donc, السؤال B 3B قالوا لنا on déduire que f est croissante sur 0 plus l'infini. نستنتجوا ان f تزايديه على المجال صفر تال بلس لانفيني. الوغ باش نستنتج الرتابه لا مونوتوني ديال الداله f خصني ضروري نستنتج الاشاره ديال المشتقه ديالها. الوغ نذكروا بالمشتقه ديالها شنو لقينا فيها. الوغ B on a pour tout x في المجال صفر تال بلس لانفيني لقينا باللي f بريم دو x شكون هي جي دو x على اكس فيها البسط على المقام. ارا نهضروا على الاشارات ديالهم بجوج. نبداو بداك اكس اللي في المقام دغيا غادي نقول بوغ توت اكس كتنتمي للمجال صفر تال بلس لانفيني. كيفاش لقينا اكس داير هاد اكس كينتمي لهذا المجال؟ دونك كي غيكون الاشاره ديالته؟ بيان سور غادي تكون موجبه قطعا لانه هو اكبر قطعا من صفر. هنا سميها واحد. وعاود ثاني بوغ توت اكس من المجال صفر تال بلس لانفيني هذيك جي دو اكس واش كنعرفوا الاشاره ديالها؟ وي كنعرفوا الاشاره ديالها من لا بارتي جوج من الجزء الثاني في التمرين. كنا استنتجنا الاشاره ديال جي وقلنا بانها اكبر قطعا حتى هي من صفر. الوغ جي دو اكس حتى هي اكبر قطعا من صفر سميها جوج. الفوق موجب هاد جي دو اكس لقيناها موجبه والتحت اكس حتى هو موجب يعني كلشي غيكون موجب. دونك كيبقى لنا غير نربطوا هاد الشيء دو 1 et 2 on a quoi pour toute x كتنتمي للمجال صفر تال بلس لانفيني راه هاد الشيء كامل اللي هو اف بريم دو اكس اكبر من صفر. الوغ ايوا دابا ملي كتكون المشتقه اكبر من صفر الداله كي كتكون الوغ اف اي كرواسونت وهذه بالضبط كاع ستريكتومون كرواسونت حتى صفر ما تقدرش تسواه. اي كرواسونت تزايديه سور 0 تال بلس لانفيني. هنا كاين اللي غادي يبغي يعطي هذا الجواب على شكل طابلو دو فارياسيون، ماشي مشكل تقدر تمثلو في طابلو دو فارياسيون، ولكن في السؤال راه ما مطلوبش. يعني الا جاوبتي غير هكا راه كافي لان ما قالوش لنا في السؤال دغيسي لو طابلو دو فارياسيون. الوغ لقينا باللي الداله اف تزايديه وندوز ديريكتومون للسؤال الموالي. إذا في لا كيستيون سي قالوا لنا مونطري كو y كتساوي x. نبينوا باللي هذه المعادله اي ليكواسيون كارتيزيان هي المعادله الديكارتيه يعني معادله مستقيم. ما تبانش لك كارتيزيان حسب لك شي حاجه راه غير معادله مستقيم ديال لا طونجونت ا سي دو اف ديال المماس السي دو اف في النقطه ا ذات الاحداثيات واحد واحد. الوغ ديريكتومون فين ما يقول لي بين باللي هذه هي معادله المماس او لا اعطي معادله المماس، اول حاجه كنحطها قدامي هي القاعده ديال معادله المماس. كاينه قاعده وحده اللي هي شنو؟ الوغ غادي نكتب هنايا y كتساوي اف بريم ديال واحد العدد ا عامل اكس ناقص نفس العدد ا زائد اف ديال داك العدد ا. شكون هو هذا العدد؟ علاش كنهضر؟ هو لابسيس، هو الافصول ديال النقطه اللي عطاونا فيها المماس. شنو هي النقطه اللي عطاونا؟ النقطه ا ذات الاحداثيات واحد واحد. حنا كيهمنا لابسيس ديال الافصول هذا العدد هذا هو لابسيس. دونك هنا غادي يكون عندي واحد وحتى هنا واحد وحتى هنا. ايوا دابا كيبقى لنا غير نعوضوا هذا الشيء. y كتساوي الوغ شوفوا معايا
اف بريم دو واحد منين غنجيبها؟ غادي نمشي نعوضها في اف بريم. شكون هي اف بريم؟ هي جي دو اكس على اكس. دونك اف بريم دو واحد هي جي دو واحد على واحد. شحال هي جي دو واحد؟ سير عوضها في الداله جي، غادي تلقاو باللي جي دو واحد هي واحد نيت. دونك واحد عامل لاكس ناقص واحد زائد اف دو واحد. هذه فين نعوضوها؟ في الداله اف ماشي اف بريم. يعني هنا الا عوضنا هنا بواحد كذلك غتلقى هنا صفر، هنا صفر، حيت الين واحد هو صفر كيبقى غير واحد. دونك زائد واحد يعني ايكغيك كتساوي اكس ناقص واحد زائد واحد. الوغ في الاخير كنستنتجوا فعلا باللي ايكغيك هو شنو؟ ناقص واحد زائد واحد مشات، غتبقى لي ايكغيك كتساوي اكس، وهذا هو معادله المماس اللي بغينا. دونك ليكواسيون دو لا طونجونت. نتمنى تكون واضحه وندوزو ديريكتومون للسؤال الموالي. دونك في التتمه ديال الاسئله ديال الجزء 3 عندنا السؤال الاول اللي هو 4 قالوا لنا ريزودغ دون ماشي ار مي اون فيت دون ار بلس ايطوال. داكور، R plus étoile, résoudre dans R plus étoile هاد المعادلة هادي ln x زائد واحد عامل ل h دو x كتساوي صفر. نحلو هاد المعادلة هادي في R plus étoile. الوغ شوفوا معايا هنا. دونك غادي ندير 4 الوغ ln x زائد واحد عامل ل h دو x كتساوي صفر تكافئ جداء تعبيرين كيساوي صفر. برودوي ديال دو تيرم كيساوي صفر. شنو كتعني؟ كتعني باللي واحد فيهم كيساوي صفر، يعني ln x زائد واحد كيساوي صفر، او بيان يعني او h دو x هي اللي كتساوي صفر. يعني ln دو x كتساوي نصيفط واحد الجهه الاخرى هي موان 1 او بيان او اش دو اكس كتساوي صفر. هنا كاين اللي غايقول لك وكيفاش غادي نتعاملوا مع هذه. هنا تفكروا معايا، اش دو اكس كتساوي صفر، اش شي عدد كتساوي صفر. واش ديجا في لابارتي فين كاينه لا فونكسيون اش يعني لابارتي الاولى واش حسبنا اش ديال شي عدد وعطاتنا صفر؟ وي راه كانوا قالوا لنا نحسبوا اش دو واحد وحسبناها ولقينا فيها هي صفر. اش دو واحد هي صفر، يعني داك اكس شحال هو؟ هو واحد. دونك اكس كتساوي واحد. مزيان تكافئ. انا دابا بغيت نحل هذه المعادله ln اكس كتساوي واحد. شنو كندير؟ كندخل ليكسبونونسيال في الطرفين. الا دخلتي ليكسبونونسيال هنا ليكسبو مع ln كتمشي، شنو كتبقى؟ كتبقى غير اكس، وهنايا ليكسبو ناقص واحد هي اكسبو ناقص واحد، او بيان يعني او اكس كتساوي واحد. يعني الحلول النهائيه شنو هما؟ اكس كتساوي شنو هي اكسبو ناقص واحد؟ هي واحد على اكسبو اس واحد، وصافي شي حاجه اس واحد بلا ما نكتبوها. او بيان اكس كتساوي شنو؟ كتساوي واحد. يعني اس مجموعه الحلول. فعلا هاد الجوج الحلول بجوجهم كينتميو للمجال صفر تل بلس لانفيني. دونك هما واحد على اكسبو من الصغير للكبير او واحد، وهذه هما حلول المعادله اللي طلبوا منا. نتمنى الطريقه تكون ديال الخدمه تكون واضحه، وندوز للتتمه ديال السؤال. إذا في التتمة ديال السؤال طلبوا منا نفيريفيو نتحققوا من أن اف دو اكس ناقص اكس كتسوى ln اكس زائد واحد عامل اش دو اكس. ودائما فاش كيقول لك فيريفيي انت حر تنطلق منين ما بغيتي. دونك كل واحد فيكم يختار الطريق اللي بغى يمشي منها. مي انا جو بريفير ديما النشر هو الاول نبداو به، كيكون اسهل مقارنه من هاد لابارتي هادي. الوغ غادي ننطلقوا من هنا. دونك غادي نقولوا اون لدينا لكل اكس من المجال صفر تل بلس لانفيني عندي ln اكس زائد واحد عامل ل h دو اكس. داكوغ، هادي راه h دو اكس ماشي ln h دو اكس كتساوي شنو؟ ننشر هي ln دو اكس في h دو اكس زائد واحد في h دو اكس يعني هي h دو اكس. داكوغ، اللي هي ln دو اكس عامل اش. شكون هي اش دو اكس؟ الا عقلتوا عليها في الاول هي اكس ln اكس ناقص اكس زائد واحد زائد اش دو اكس اللي هي اكس ln اكس ناقص اكس زائد واحد. مزيان، دابا نشرو ln اكس في اكس ln اكس هي اكس ln او كاري اكس تضربات ln في ln ناقص اكس في ln اكس يعني هي اكس ln اكس زائد ln اكس في واحد هي ln اكس زائد اكس ln اكس ناقص اكس زائد واحد، اللي هي شوفوا معايا هنا اكس ln اس 2 ما كاينش معاه من تحسب، يعني غتبقى بوحدها اكس ln اس 2 ناقص اكس ln اكس زائد اكس ln اكس غتختزل، غتبقى ليا زائد ln اكس هي هذه، وهنايا كتبقى عندي ناقص اكس زائد واحد. نسبقوا واحد عاد نقصوا اكس. علاش؟ باش تبقى لينا بالضبط هذه. شكون هي؟ هذه هي لا فونكسيون اف، هي هذه اللي عندي هنايا
اف دو اكس ناقص هذا الاكس هذا. وهكا كنكونوا وصلنا فيريفينا داكشي اللي قالوا لنا الفيريفيو، فيريفينا باللي هذه فعلا كتسوى هذه. دونك نتمنى هذا الشيء يكون واضح وندوز ديريكتومون للسؤال الموالي. إذا في لا كيستيون بي قالوا لنا اون ديدوير لانترسيكسيون دو سي دو اف اي تي، نستنتجوا التقاطع ديال سي دو اف المنحنى سي دو اف و تي. شكون هو تي؟ هو المستقيم دو المعادله y كتساوي اكس، هو داك المماس اللي كنا قبيله بيناه غير نسيت ما كتبتش السميه ديالو. دونك تي هو داك المستقيم المماس اللي لقينا اللي المعادله ديالته y كتساوي اكس. فاش كيقول لك استنتج التقاطع او لون ديدوير لانترسيكسيون، شنو كيقصدوا بها؟ لقى لينا نقاط التقاطع. الوغ شنو هما نقاط التقاطع ما بين سي دو اف و تي؟ الوغ شوفوا معايا هنا l'intersection ou bien les points d'intersection de C2F et T sont. Alors شكون هما هاد لي بوين هادو؟ نقط التقاطع ما بين سي دو اف و تي، او لا نقطه الا كانت غير وحده. هما دي بوين اللي الافاصيل ديالهم هما شنو؟ هما حل المعادله اف دو اكس ناقص ايكغيك، حيت سي دو اف شكون كتمثلو؟ اف دو اكس، و تي شكون كتمثلو؟ ديك ايكغيك ديالو. الوغ هما الحلول ديال ديك المعادله اف دو اكس ناقص ايكغيك. الوغ غادي نكتبو هنايا ديريكتومون، نقدروا كاع حنا في عوض ما نكتبوا هذه الجمله هو الاول نكتبوا الحلول المعادله، ما غنحتاجوش نعاودوا نحلوها لان ديجا لقينا لي سوليسيون. غادي غير نكتب هنا اف دو اكس ناقص ايكغيك تساوي صفر، تكافئ اف دو اكس ناقص شكون هي ايكغيك؟ هي اكس تساوي صفر، تكافئ شنو هي اف دو اكس ناقص اكس؟ شنو لقينا في السؤال اللي قبل؟ فيريفينا بلي اف دو اكس ناقص اكس راه هي نيت ln اكس زائد واحد عامل اش دو اكس تساوي صفر. هادشي انطلاقا من السؤال اللي قبل. وعاود ثاني هذه انطلاقا كذلك من نفس السؤال. شنو لقينا الحلول ديال هذه؟ راه خدمناها، لقينا باللي اكس كتساوي واحد على او، او بيان يعني او اكس كتساوي واحد. ايوا مني هاد المعادله عندها جوج ديال الحلول، يعني كاينين تما جوج ديال نقاط التقاطع. دونك اذا سي دو اف كوب يقطع تي اون في النقطه الاولى تسموها مثلا ا، اللي الافصول ديالها هو هذا العدد هذا واحد. الارتوب ديالها هو شنو؟ هو الصوره ديال واحد بالداله اف دائما. الوغ اف الا عوضنا بواحد غادي نلقاو واحد. زيد وفين مازال عاود ثاني في واحد النقطه واحده اخرى سميها مثلا بي، الافصول ديالها هو الحل الاخر اللي لقينا اللي هو واحد على او. الارتوب ديالها هو اف ديال واحد على او. دونك الا مشينا حسبنا اف ديال واحد على او راه جو كخوا غتعطينا نيت اف، غتعطينا نيت واحد على او. نتوما حسبوا وفيريفيو تاكدوا. انا كنظن الا بقيت عاقل الصوره ديالها غتعطينا نيت واحد على او. الوغ ها حنا لقينا النقط ديال التقاطع. هي النقطه ا الافصول ديالها هو هذا الحل، الارتوب ديالها الصوره ديالو، والنقطه بي الافصول ديالها الحل الثاني والارتوب ديالها الصوره ديالو. داكوغ. وكنقولوا دونك سي دو اف كوب تي، نقول ان سي دو اف يقطع تي في هذه النقطتين هادو. نتمنى الجواب ديال هذا السؤال يكون واضح وندوز مباشره للسؤال الموالي. إذا السؤال ما قبل الأخير قالوا لنا فيه نبينوا لكل إكس كينتمي للمجال واحد على أو تال واحد في هذا الانترفال هذا، نبينوا باللي اف دو إكس موان إكس راها أكبر من صفر. ألوغ أول حاجة باش نبينوا هاد لينيكواسيون خاصنا بعدا نعرفوا شكون هي اف دو إكس موان إكس. علاش كنهضروا؟ ألوغ غادي نكتب لهم هنا أون اف دو إكس موان إكس. هذه ديجا حسبناها. شنو لقينا فيها؟ لقيناها هي ln اكس زائد واحد عامل اش دو اكس. دابا هذه فيها الضرب ديال جوج ديال التعابير، هذا الاول وهذا الثاني. واش كاين شي واحد فيهم نقدروا نحكموا على لو سيني ديالو؟ وي بطبيعه الحال هو هذا اش هذا، حيت ديجا في لابارتي الاولى بينا بلي اش راها موجبه. الوغ غادي نكتبوا اون pour tout x في المجال نورمالمون هاد اش فين لقيناها موجبه؟ من صفر حتى بلس لانفيني، وهذا راه كاين وسط منه، يعني يكفي نقول من واحد حتى او حتى لواحد. علاش؟ حيت هذا راه كاين وسط صفر حتى بلس لانفيني. لقينا باللي اش دو اكس راها كي دايره راها اكبر من صفر، سمي هذه واحد. احنا دابا هذه صافي لقيناها بوزيتيف، داكوغ، هذه تهنينا منها، ها هي بوزيتيف. دابا بقات لي هذه،
هذه ما سبقش لينا، لقينا الحلوليه ولكن راه ما لقيناش هذه الاشاره ديالتها. كي غنديروا ليها اسهل طريقه هي دير ليها التاطير ديالها في هذا المجال. شوفوا معايا عافاكم. الوغ غادي نقول هنا غنطلق اون لكل اكس من المجال 1 على او تال 1. نورمالمون اكس كيلعب في هذا المجال. اش كيعني هذا الشيء؟ باللي اكس محصور بين شنو وشنو؟ محصور ما بين 1 على او و1. داكوغ. كيكافئ. شنو غدير دابا؟ غتاثر ليا هذه كامله. يلا عندي اكس انا بغيت هذه كامله، يعني اول حاجه شنو غندير؟ غندخل الالين. الا دخلت الالين في هذا الطرف الوسط غيدخل في الطرفين، يعني الين اكس غتكون محصوره ما بين الين ديال 1 على او و الين ديال 1 اللي هي شنو؟ الوغ شنو هي الين 1 على او؟ باينه، درنا هذه القاعده ديجا اللي عقلتوا عليها في الالين. الين ديال 1 على ا هي ناقص الين ا. راه تقدروا ترجعوا للحصه فين شرحت لي بروبريتي الجبريك ديال الالين وغتلقاوها. الين 1 على او هي ناقص الين او. وشنا هي الين او؟ هي 1، دونك مع الناقص ناقص 1. علاش؟ حيت الين 1 على او راه هي ناقص الين او. زيد هنا الين اكس وهنا عندي الين 1 اللي هي صفر. ومن بعد شنو غادي نديرو؟ حنا بغينا هذه كامله يعني غنزيدوا عليها 1، دونك تكافئ الين اكس زيد عليها 1. الا زدتي 1 غتزيدوا في الطرفين. ناقص 1 زائد 1 هي صفر، وصفر زائد 1 هي 1 نيت. الوغ ها حنا لقينا هاد لابارتي هادي محصوره ما بين صفر و1. محصوره بين صفر و1 واش كيعني انها موجبه ولا سالبه؟ بيان سور موجبه، لان هي كاينه ما بين صفر حتى ل1. ايوا هذه هي اللي غنسموها جوج. داكوغ. دونك ها حنا لقينا هذه حتى هي لقيناها موجبه. اشنو كيبقى لنا دابا نقولوا؟ غيبقى لنا غير نقولوا دو 1 و 2 انطلاقا من 1 و 2. دو 1 و 2 اون كوا؟ اون فعلا هادشي كامل كبر من صفر. شنو هو هادشي كامل؟ هو نيت هذا بوغ توت اكس في المجال 1 على او حتى ل1 راه فعلا اف دو اكس ناقص اكس راه اكبر من صفر. وهذا هو الجواب على هذا السؤال. نتمنى يكون واضح وندوز مباشره للتتمه ديال نفس السؤال اللي عندنا. دونك في لا سويت ديال لا كيسيون قالوا لنا نلقاو لي بوزيسيون et on déduire la position relative de C de F par rapport à T في هذا الانترفال 1 على او حتى ل1. نلقاو الوضع النسبي. شنو كنقصدوا بالبوزيسيون ريلاتيف اللي هي الوضع النسبي؟ توت سامبلومون واش لا كورب كاينه فوق المستقيم ولا تحت المستقيم، او دوسو او لا او دوسو. الوغ شوفوا معايا، باش نصاوبوا الوضع النسبي كنعتمدوا على الاشاره ديال اف دو اكس ناقص ايكغيك. الوغ غادي نكتب اون pour toute f de x pour toute x appartient حيت حنا همنا غير هاد الانترفال هما اللي بغاو ما بغاوش كلشي 1 على او حتى ل1. f de x moins y هي شنو؟ هي f de x moins شنو هو y؟ هو x. دابا هادي خصنا نعرفوا الاشاره ديالها. كي درنا لقيناها؟ راه لقيناها ديجا السؤال اللي قبل، لقينا باللي فعلا هادي كبر من صفر. اي اون باللي بوغ توت اكس في الانترفال ماشي ار باردون في الانترفال 1 على او حتى ل1 لقينا شنو؟ باللي اف دو اكس ناقص اكس كبر من صفر. سيتادير باللي كيف ما بغى يكون اكس في المجال 1 على او حتى ل1 راه فعلا اف دو اكس موان شكون هو هذا؟ هو ايكغيك راه فعلا كبر من صفر. هذه هي اللي كتهمنا حنا في الحقيقه. اف دو اكس موان ايكغيك كبر من صفر في هذا المجال. اش كيعني هذا الشيء؟ باللي سي دو اف راه كاين فوق او دوسو ديال هذا التي هذا في الانترفال 1 على او حتى بلس لانفيني. الوغ غادي نكتبوه هنا. دونك C de F est au-dessus de T sur l'intervalle 1 على O حتى ل1. إذا C de F فوق T في هذا المجال هذا. بطبيعة الحال كاين اللي كيبغي هاد لي بوزيسيون ريلاتيف، مثلا يكون عندنا بزاف، مثلا عندنا واحد البلاصة فوق منه واحد البلاصة تحت منه، كاين من الاحسن نلخصوها في الجدول. ولكن حيت هنا عندي حاله وحده صافي ماشي مشكل، عطيتها بهذا الشكل راه مزيان. ما عدا الا في السؤال هما قالوا لك مثلا دغيسي لو طابلو دي بوزيسيون ريلاتيف، يعني يحكموا عليك ضروري خاصك تعطيها على شكل طابلو. دونك هكا نكونوا جاوبنا على هذا السؤال، وندوزو دابا لاخر سؤال في هذا الجزء واللي كيهم انشاء المنحنى. اذا في هذا اخر سؤال هذا واللي هو كيكون الختام ديال الدراسه ديال الداله، كيطلبوا منا ننشئوا المنحنى
ديال هذه الداله الرئيسيه اللي ديال الداله اف، يعني سي دو اف. وكذلك نطلبوا منا ننشئوا حتى المستقيم تي. الوغ اول حاجه كنرسموها هي لو روبير ديالنا، المعلم المتعامد المنظم هو الاول. من بعد كنشئوا المستقيمات المقاربات والممسات اللي عندنا. الوغ تفكروا ديجا لقينا واحد المقارب عمودي، عمودي يعني واقف بحال هذا الشكل. ليكواسيون ديالته هي اكس كتساوي صفر، يعني واقف بحال هذا الشكل ودايز من صفر، يعني دايز من هنا. كيبقى خصني غير نعرفوا واش غيكون الفوق ولا غيكون لتحت ولا بجوج. هنا على حسب شحال لقينا في لا ليميت فاش حسبناه، واش لقينا بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. تفكروا لا ليميت عند زيرو بلوس لقينا موان لانفيني، موان لانفيني يعني كاين لتحت، هو هذا اللي بالاحمر اكس كتساوي صفر. زيد من بعد كنرسموا قلنا المماسات اللي عندنا، والمماس اللي عندنا واحد هو تي اللي المعادله ديالته هي ايكغ كتساوي اكس، يعني هذا المستقيم اللي بالاخضر. نورمالمون كاين اللي مستقيم راه هو كيكون ما عندوش نهايه، ولكن حيت هو مماس حاله خاصه كنديروا فيه غير واحد الجزء صغير ما كنمددوش كامل باش ما يوليش بحال شي مقارب، هو فقط مماس. اذا من بعد شنو كتجي ليطاب المواليه؟ كنحطوا دي بوين كنعرفوهم، صور ديال الاعداد. مثلا في هذه الداله هذه كنعرفوا باللي الصوره د واحد هي واحد، هذه ديجا حسبناها ولقيناها اف د واحد هي واحد، يعني المنحنى دايز من هذه النقطه. واصلا هذه النقطه هي فين كاين التماس مع هذا المستقيم. هذا المستقيم مماس فين؟ في النقطه ذات الاحداثيات واحد واحد. رجعوا للسؤال. وكذلك كنعرفوا ان الصوره ديال واحد على او هي نيت واحد على او، واحد على او تقريبا هي 0.36، يعني تقريبا غادي تجي هنا اقل من 0.5، يعني هنا دونك الصوره ديالتها نفسها هي هذه. مزيان. ليطاب اللي من بعد صافي كتجي اننا وصلت الوقيته باش نرسموا نطراسيو لا كورب. ليش كنضربوا الحساب؟ اول حاجه ديما قبل ما تراسي لا كورب ضرب الحساب لمجموعه التعريف. شنو هو الدي دو اف ديال هذه الداله؟ هذه الداله معرفه من صفر حتى بلس لانفيني، يعني قبل من صفر راه ما غترسم حتى شي حاجه هنا. هذه اول حاجه بعدا خصك تعرف غير فين غترسم، من صفر حتى بلس لانفيني، يعني من صفر للفوق، هنا فين غيكون المنحنى. زيد ثاني حاجه خصك تعرفها واللي مهمه هي الرتابه، كترجع للطابلو دو فارياسيون. لا مونوتوني دو لا فونكسيون مهمه بزاف. نفكركم باللي هذه الداله اف كيفاش لقيناها ديما كرواسونت، ديما تزايديه، دونك ما عنديش الحق نهائيا نرسم شي حاجه نازله لتحت، لا ديما خص داكشي يكون غادي طالع. الوغ شنو كيبقى ليا فينالمون؟ نستعن بالمقاربات لي ليميت اللي عندي ونبدا نرسم. الوغ شوفوا معايا، قلنا الداله كتبدا من صفر. مني كتبدا من صفر، اول حاجه ما يمكنش تكون باديه من هنا وجايه نازله. علاش؟ حيت الداله قلنا ديما تزايديه، دونك يا اما غتبدا من صفر من هذه البلاصه وتطلع، او لا غتكون جايه طالعه من التحت. باش غادي نعرفوها كنشوف المقاربات. انا راه عندي هذا المقارب هذا، يعني المنحنى كل ما كنقرب للصفر غيكون المنحنى كيقرب لهذا المستقيم، واضح؟ واصلا لا ليميت عند زيرو بلس هي موان لانفيني، يعني كل ما كتقرب انت لزيرو بلس راك النتيجه كتكون لتحت، المنحنى غيكون جاي من التحت، دونك جاي من التحت وديما كرواسون، حيت راه الداله ماشي تناقصيه، دونك جاي من التحت وكاين كيقرب لهذا، يعني غيكون جاي وكيقطع هذه النقطه هذه، ضروري كيدوز من هنا. مني كيدوز من هنا شنو كيطرالو؟ ديما كيتزاد، ما عمر تقول المنحنى غيهبط، غيتزاد ولكن خصو يدوز عاوتاني من هنا. ايوا راه باينه دايز من هنا ودايز من هنا، عنده جوج الحالات. يا بعدا نرسموا هاد لابارتي هي الاولى نحيدوها علينا حتى نوصلوا هنا ونكملوا. الوغ شوفوا معايا، تقريبا المنحنى غادي يكون داير شي حاجه اللي هي بهذا الشكل هذا. داكوغ مزيان. هذه دابا البدايه. دابا من بعد كاينين جوج ديال لي كا بوسيبل، حيت المنحنى قلت لك دايز من هنا ودايز من هنا، حنا عارفينهم هادو متاكدين منهم لان الصوره واحد هي واحد. الوغ دايز من هنا ودايز من هنا كاينين دو كا، يا غيكون داير بحال هذا الشكل عاد غيدوز هنا، يا غادي يكون داير بحال هذا الشكل عاد غيدوز هنا. الا بغينا نعرفوا شكون فيهم اشنو غادي نديرو؟ شنو غنحتاجو؟ غنحتاجو الوضع النسبي، لا بوزيسيون ريلاتيف ما بين المنحنى سي دو اف وما بين المستقيم. ايوا تفكروا شنو كنا لقينا في الوضع النسبي؟ لقينا باللي سي دو اف في المجال واحد على او، هذه هي واحد على او حتى الواحد. لقينا في هذا المجال هذا باللي سي دو اف كاين فوق لا دغوات تي، فوق المستقيم، يعني ما غتكونش هذه الحاله اللي لتحت، غتكون الحاله اللي الفوق، دونك غادي تكون شي حاجه اللي هي دايره بحال هذا الشكل تقريبا. ومن بعد اش كيطرا؟ هنا عندي تماس، عندي واحد تماس، يعني ماشي غادي يمشي عاوتاني، لا راه غير مماس، غير مسو المنحنى. دونك نحاول نبينها اكثر باش يبان هذا التماس هذا اللي هنا تقريبا بحال هذا الشكل. المهم انا كثرت عاوتاني شويه، خص عاوتاني ما تبانش لان ما عنديش نقطه انعطاف، دونك بحال هكا تقريبا.
من بعد خصني نعرف المنحنى فين غيمشي. الرتبه كتقول لي ديما الداله تزايديه، يعني غتبقى ديما غدا وكتزاد الفوق، دونك ما غاديش تهبط لتحت، ولكن كتزاد الفوق فيها بزاف الحالات. تقدر تكون تمشي بحال هذا الشكل، تقدر تكون تمشي بحال هذا الشكل، تقدر تمشي بحال هذا الشكل، بحال بزاف. باش غادي نعرفوا ايوا كنرجعوا للتاويلات الهندسيه. شنو لقينا عند بلوس لانفيني؟ الداله شحال كتسوى عند بلوس لانفيني؟ كتسوى بلوس لانفيني. وفاش حسبناها في دو اكس على اكس حتى هي لقينا بلوس لانفيني، وقلنا المنحنى كيقبل فرع شلجمي برونش بارابوليك فيغ لاكس دي زوردوني، محور الاراتيب، يعني بحال كيحاول يجيب الدوره على هذا محور الاراتيب. يعني كيفاش غيكون المنحنى؟ غيكون شي حاجه اللي هي دايره بحال هذا الشكل، داكوغ. وهذا هو المنحنى ديال الداله ديالنا، كنسموه سي دو اف. بطبيعه الحال هذا المستقيم المماس في هذه النقطه هذه نقدروا نسموه حتى هو، نديروا تي ونحطوا المعادله ديالته يكراك كتساوي اكس. وهكا كنكونوا رسمنا المنحنى ديالنا. نتمنى الطريقه باش ترسم يكون واضح، وراه مع التمارين شويه بشويه غادي توليو حتى نتوما تعرفوا ترسموا المنحنيات بشكل اللي هو كاع احسن من هكا. هادشي هذا اللي رسمت. دونك هذا ما كان بالنسبه لا بارتي ديال دراسه الداله. نتمنى تكون واضحه وندوز ديريكتومون لا بارتي الاخيره. اذا في الجزء الرابع من هذا التمرين هذا الجزء كيخص الفقره ولا الدرس ديال المتتاليات، وبالضبط المتتاليه المرتبطه بالداله لا سويت اتاشي على فونكسيون. عطاونا هنايا سوا نعتبر يو ان هذه المتتاليه معرفه بهذا الشكل. يو صفر هي الين جوج، العدد الين جوج. هذا الين جوج راه ماشي داله، راه غير عدد. الين جوج هو 0.67 واقيلا. و يو ان زائد واحد هي اف ديال يو ان، داكوغ. دونك اون فوا تشوف هذه كتعرف باللي عندك متتاليه مرتبطه بالداله. اش من داله؟ الداله اف. السؤال الاول بين بالترجع ان لكل ان من ان يو ان محصوره بين واحد على اكسبونونسيال وواحد. مونطري باغ ريكورونس هذا لونكادرومون هذا. دونك البرهان بالترجع هذا الشيء بالنسبه للمتتاليه مرتبطه بالداله راه ديجا شرحتها لكم في حصه بوحديتها، قلت لكم باللي الطريقه ديالها راه سهله بزاف، وهذا الشيء اللي غنعاودوا نشوفوا اليوم. البرهان بالترجع تقريبا ما كيتبدل فيه والو، ثلاثه المراحل اللي كاينين وهما اللي كيبقاو خدامين ديما. دونك المرحله الاولى واللي هي اساس الترجع لينيسياليزاسيون، شنو كنديروا فيها؟ الوغ كنقولوا فيها بور من اجل ان كتساوي شحال؟ كتساوي اول عدد في هذه المجموعه اللي هو شنو؟ اللي هو صفر، حيت حنا في ان. بور ان ايكال زيرو اون او ديال زيرو هي شحال؟ شحال هي او زيرو؟ هي الين جوج. الوغ واش هاد الين جوج واش او زيرو فعلا محصوره ما بين واحد على او وواحد؟ وي، حيت الين جوج هي صفر تقريبا 0.67، واحد على او 0.36، هذه راه جات كبر منها وصغر من واحد. دونك فعلا او صفر راه محصوره ما بين واحد على او وواحد. شنو كنديروا قدامها؟ عباره صحيحه، بروبوزيسيون فغي. هذا الشرط الاول ولا ليطاب الاولى في البرهان بالترجع قديناها. كندوزو ليطاب الثانيه. شنو هي ليطاب الثانيه؟ فرضيات الترجع اولا ليغيديتي. في هاد ليغيديتي شنو كنديروا؟ كنفترضوا داكشي اللي بغينا نبينو. يعني حنا بغينا نبينو هذه كنفترضوها. غنكتبوا هنا اون سوبوز، نفترض ان كو. اش غنفترضوا؟ باللي يو ان فعلا محصوره ما بين واحد على او و واحد. بيان سور ماشي بور توت، لا كنقولوا غا ان ابارتيان ان، بحال قلتي بحيث ان واحد العدد صحيح طبيعي، ماشي لكل. الا درتي لكل ضربتي المنطق ديال هادشي كامل في صفر. مزيان. اشنو دابا غنديروا هنا؟ افترضنا هذه، شنو خصنا نبينوا؟ اي مونطرون كو، ولنبين ان شنو غنبينوا؟ باللي يو ان بلس 1 هي اللي محصوره ما بين واحد على او حتى لواحد. مزيان. دابا حنا هذه اللي خصنا نبينوها بطبيعه الحال افيك ان ابارتيان ان. مزيان. دابا حنا بغينا نبينو يو ان بلس 1. شكون هي يو ان بلس 1؟ هي اف دو يو ان. الوغ شنو ندير انايا اليو ان حتى تولي يو ان بلس 1؟ غندير ليها اف، خصني ندخل ليها لا فونكسيون اف. دونك غنطلق من هذه، هي اللي افترضناها، هي اللي عندنا. اون لدينا يو ان محصوره ما بين واحد على او حتى لواحد. بيان سور ديما ان كينتمي لان. هادشي كيكافئ. شنو غادي ندير؟ قلنا اليو ان حتى تولي يو ان بلس 1، حيت انت الهدف ديالك توصل لهادي وعندك غير هادي. شوف هنايا
يو ان الا درتي لها اف كتولي يو ان بلس 1 يعني خاصني ندخل عليها اف وإلا كنت غندخل اف هنا راه كندخلها في الطرفين غير هو الا بغيت ندخل شي داله على شي تاطير ضروري نضرب الحساب لشي حوايج شنو هما الاتصال واهم حاجه الرتابه علاش حيت راه بعض المرات هادو كيتقلبوا الا كانت الداله تزايديه يعني كرواسونت كيبقى الترتيب كيف ما هو كانت تناقصيه ديكرواسونت كيتقلب الترتيب دابا الداله اف اللي غندخلوا كيفاش لقيناها اصلا الرتابه ديالها لقيناها ديما تزايديه وبالضبط كيهمني هذا المجال الو غادي نكتب اي طونك وبما ان اي طونك اف اي continue متصله et croissante sur المجال 1 على او تال 1 هي في الحقيقه متصله من صفر تال بلس لانفيني ولكن حنا ما كيهمناش داك لو غيست كيهمنا غير هذا دونك شنو دابا غادي يطرى الا دخلت اف هنايا غادي تولي عندي اف ديال يو ان محصوره ما بين وما بين شنو غيكون هنا اف ديال 1 على او وهنايا اف ديال 1 داكوغ ما غاديش يتقلب الترتيب حيت دخلنا داله تزايديه لو كانت ديكرواسونت هنا غتكون اف د 1 وهنا غتمشي اف د 1 على او سيتادير ايوا دابا شوفوا شنو معايا شكون هي اف د يو ان هي يو ان بلس 1 محصوره ما بين وما بين ما بين اش شحال هي اف د 1 على او ديجا حسبناها هي نيت 1 على او وشحال هي اف د 1 ديجا حسبناها هي نيت 1 الوغ وصلنا لداكشي اللي قلنا مونطرون كو هذه اللي قلنا خصنا نلقاوها ها هي لقيناها في الاخر اون فوا كتلقى هذه كتكون ساليتي ليطاب ديال لي غيديتي ديال فرضيه الترجع وكدير الخلاصه كنقولوا سولون لو برينسيپ حسب مبدا الترجع selon le principe de récurrence donc selon le principe de récurrence on a لدينا شنو عندنا pour toute x pardon pour toute n appartient à n لقينا باللي يو ان راه فعلا محصوره ما بين شنو ما بين 1 على او و1 دونك هكا كنكونوا سالينا الجواب على السؤال اللي متعلق بالبرهان بالترجع نتمنى يكون واضح وندوز مباشره للسؤال الموالي الوغ السؤال الثاني قالوا لنا étudier la monotonie de UN ودرس رتابه المتتاليه UN بطبيعه الحال بالنسبه للمتتاليات العاديه اللي كنعرفوا اللي كتكون مستقله باش ندرس الرتابه ديالها لا مونوتوني ديالها كيخصني ندرس لو سيني ديال اشاره اف ديال UN بلس 1 موان UN كانت كبر من صفر كنقول ان UN تزايديه كانت تصغر من صفر كنقول انها ديكرواسون داكوغ بالنسبه للمتتاليه مرتبطه بالداله فالطريقه باش كنوصلوا لهذا لو سين شويه كتختلف عنده قاعده ديالو اننا كندرسوا الاشاره ديال اف دو اكس موان اكس الوغ شوفوا معايا هنا غادي ندير ثانيا étudiant ولا ديريكتومون غادي نقول on a f de x moins x هاد f de x فوالا موان اكس ديجا درسنا حنا في الحقيقه لو سين ديالها دونك بلا ما نعاودو ندرسوه لان هادي راه ديجا لقينا لو سين ديالها كيفاش داير الوغ غادي نقول دابخي لا بارتي في لا بارتي 3 اون الوغ دابخي لا بارتي 3 ديجا درسنا لو سين ولقينا في واحد لا كيسيون باللي شنو باللي بور توت اكس في الانترفال 1 على او تال 1 راه لقينا باللي اف دو اكس موان اكس كيفاش لقيناها دايره لقيناها اكبر من صفر هذا السؤال ديجا جاوبنا عليه في لابارتي الفايته ايوا شوفوا دابا هنا شنو كنديروا ان بتي شونجمون دو فاريابل واحد التغيير متغير صغير كنكتبوا اون بوز نضع اش كنديروا في عوض اكس كنديروا بلاصتها يو ان دونك شوفوا معايا هنايا حيت يو ان راه هي اكس و اكس كاين في هذا الانترفال وفعلا يو ان راه لقيناها حتى هي في هذا الانترفال الوغ دابا غتعاود تكتب لي نفس هذه غير في عوض اكس غتكتب لي يو ان دونك شنو دونك اف ديال يو ان ناقص يو ان راه اكبر من صفر بيان سور بور توت ان ابارتيان ان حيت دابا مابقاش الفاريابل اكس ولا هو ان اف دو يو ان موان يو ان اكبر من صفر هادشي شنو كيعني كيعني بلي بور توت اكس بور توت ان باردون ابارتيان ان شكون هي اف دو يو ان هي يو ان بلس 1 ها هي يو ان بلس 1 موان يو ان مالها اكبر من صفر ايوا ملي كتكون يو ان بلس 1 موان يو ان اكبر من صفر اش كنقولوا على يو ان كنقولوا انها تزايديه كرواسونت دونك
UN est croissante هي تزايدية. وهكا كنكونوا جاوبنا على السؤال ديال الرتابة ديال المتتالية. نتمنى يكون واضح. السؤال اللي من بعد قالوا لنا اون ديدوير كو UN est convergente، يستنتج ان UN متقاربة. الوغ امتى كتكون المتتالية متقاربة؟ الا كانت تزايدية ومكبورة، يعني تزايدية وكاين شي عدد اللي هي كبر من شي عدد كبر منها، مكبورة بشي عدد، او لا كانت تناقصية ومصغورة، يعني تناقصية وكاين شي عدد صغر منها. دابا بالنسبة لهذه المتتالية ديالنا هي تزايدية، يعني شنو خصها باش تكون متقاربة؟ خصها تكون مكبورة، مكبورة بشي عدد، يعني كاين شي عدد كبر منها. واش كاين شي عدد كبر من هاد UN؟ وي كاين واحد، حيت هي صغر من واحد، دونك واحد كبر منها. الوغ شوفوا كيفاش غادي نجاوبوا. كنديروا بعدا ثالثا غادي نقول اون UN كيفاش لقيناها صغر من واحد، بلا ما نقول انها اكبر من واحد على لان هذا ما عنده حتى شي دخل في هذا الشيء، ما عنده حتى شي دور. UN صغر من واحد، دونك الي كوا لدينا UN صغر من واحد، اذا هي كيفاش دايره؟ مكبوره ماجوري، دونك الي ماجوري بار واحد، اذا هي مكبوره بواحد. وبما انها تزايديه طون كيلي est quoi? Tant qu'elle est croissante, donc UN كيفاش دايره est convergente. عقلوا عفاكم هذا السؤال راه ديما كاين سواء في الفروض او لا في الامتحانات الوطنيه، ديما هذا السؤال كاين. كيفاش كنجاوبوا عليه؟ بهذه البساطه هذه. باش تكون متقاربه خصها تكون ماجوري et croissante او لا مينوري et décroissante. وندوز ديريكتومون لاخر سؤال عندنا في هذه الحصه هذه. دونك اخر سؤال في هاد لابارتي وفي هذا التمرين كامل هو ديما كيكون هو الليميت ديال المتتاليه UN. بطبيعه الحال في الحاله ديال المتتاليه مرتبطه بداله، باش نحسب الليميت ديال UN خصني هو الاول نحط بعض لي بروتوكول اللي شفناهم ديجا في الحصص، بحال مثلا كتقول ان الحد الاول كينتمي للمجال فين كاينه المتتاليه، كذلك كتقول ان الداله F اللي مرتبطه بها المتتاليه متصله ورتيبه، وكذلك كتقول ان UN متقاربه. يعني كاع هادشي اللي ديجا قلناه. اللي كيهمنا هو كيفاش نحسبوا هاد لا ليميت. الوغ ليميت في هاد الحاله في الحقيقه ما كتحسبش كوم ليميت، وانما هي غير حل ديال واحد المعادله. الوغ كنكتبوا لهم ليميت عند بلس لانفيني ديال UN شكون هي؟ اي لا سوليسيون هي حل المعادله دو ليكواسيون. اش من ايكواسيون؟ ديما ايكواسيون وحده اللي هي f دو x moins x égale à 0 sur المجال 1 على e تال 1. بالعربيه كنقولوا نهايه UN هي حل المعادله ديما f دو x moins x كتساوي 0. قاعده هذه ديما في المجال فين كاينه لا سويت. هذا المجال يعطوه لك هو مزيان، ما عطاوش لك راه هو فين كاينه هذه المتتاليه هذه. مزيان. ايوا دابا نمشيو نحلوا هذه المعادله. الوغ غادي نكتب لهم هنا اون f دو x moins x كتساوي 0 تكافئ. واش هذه المعادله سبق لينا حليناها ولا لا؟ وي هذه المعادله الا عقلتوا عليها راه هي ln x زائد 1 عامل h دو x كتساوي 0. هذه راه هي هذه، وهذه راه ديجا لقينا الحلول ديالها. شنو هما الحلول اللي لقينا؟ لقينا x كتساوي دونك جوج الحلول 1 على e و يعني او x كتساوي 1. هادشي ديجا جاوبنا عليه في لابارتي 3. هاد جوج الحلول اللي لقينا. دابا قلنا ليميت هي حل هاد المعادله، وهاد المعادله عندها جوج الحلول، ولكن الليميت ما يمكنش يكونوا عندها جوج ديال القيم. الليميت راه اونيك كاينه وحده، يا هادي يا هادي. كيفاش كنديروا ليها؟ شوف الا لقيتي جوج الحلول راه غير واحد الليميت اللي كاينه تما، كتاخذ هذاك اللي كينتمي للمجال. بحال دابا في هذه الحاله بجوجهم كينتميو للمجال، دونك شنو غندير؟ الا بجوجهم كينتميو للمجال كترجع للرتابه لا مونوتوني. الا كانت لا سويت كرواسونت كناخذوا الحل الكبير، كانت لا سويت ديكرواسونت كناخذوا الحل الصغير. هنا عندي 1 على او اللي هي 0.36 تقريبا، وعندي الحل الاخر هو 1. حيت هذه UN كرواسونت غناخذوا الحل الكبير. الوغ خصني نقولها، غادي نقول طونك بما ان UN تزايدية et croissante، بما أن UN تزايدية دونك ليميت عند بلس لانفيني ديال UN هي الحل الكبير اللي هو
1. وهكا كنكونوا جاوبنا على هذا السؤال ديال لا ليميت ديال متتاليه مرتبطه بداله. نتمنى هذا الشيء يكون واضح، ونتمنى هذه الحصه كامله تكونوا استفدتوا منها، من هذا التمرين هذا اللي هو شامل تقريبا فيه كاع داكشي اللي شفنا في الدروس تال دابا. دونك بهكا غنكون وصلت للنهايه ديال هذه الحصه هذه. نشوفوا ان شاء الله في حصه واحده اخرى، وكيف ما العاده اي حاجه ما واضحاش او ما مفهوماش تقدروا تسولوا عليها وراه اكيد غادي نجاوبكم. هذا ما كان، نشوفكم ان شاء الله في الحصه واحده اخرى، والسلام عليكم.